دين ومكارم أخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، في هذه الليلة الطيبة المباركة سيكون الحديث عن الافتقار إلى الله تبارك وتعالى، والحديث عن هذا الموضوع المهم سنتناوله من عدة جهات، ونسأل الله جل وعلا أن ينفعنا وإياكم بما يقال في هذا المجلس. الفقر أيها الإخوة معروف، وهو في لغة العرب ضد السعة والغنى والجدة، وقد جاء في استعمالات القرآن بهذا المعنى أيضا في كثير من المواضع، كما قال الله جل وعلا: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله، وقال تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين، إلى آخر الآية. وقال تبارك وتعالى: فأطعموا البائس الفقير، وقال جل وعلا: إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله، ونحو ذلك من المعاني. فهذا الاستعمال الأول الغالب في القرآن، فيطلق على الفقر النسبي الذي يضاف إلى الذي يقابل الغنى، والذي يقابل المال والسعة والجدة. والمعنى الثاني من معاني الفقر في القرآن هو الفقر المطلق الضروري الكلي، وقد جاء في قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. فهذا المعنى الثاني، وهو الفقر الكلي الذي يقابل غنى الله تبارك وتعالى، فهو فقر العبد بإزاء غنى الله تبارك وتعالى. أما الفقر الأول فهو الفقر النسبي الإضافي، الذي هو فقر العبد بإزاء الأغنياء من بني جنسه، وفقره إلى المال وإلى السعة وإلى الجدة. فهذا الاستعمال الأول ليس محل البحث الليلة، لكن البحث إن شاء الله تعالى والكلام سيكون حول الافتقار الكلي بإزاء غنى الله تعالى، وهو الافتقار إلى الله جل وعلا. وهذا الموضوع نحتاج فيه أيها الإخوة لبيان قضيتين رئيسيتين. القضية الأولى حقيقة قيام الفقر بكل العباد، فالفقر الكلي الضروري الاضطراري هو حال جميع المخلوقات، فكلها مفتقرة مضطرة، الفقر لازم لها من كل الوجوه، فتغشاها الفاقة من كل وجه من الوجوه وفي كل وقت من الأوقات، ولا يعتريها الغنى بأي وقت من الأوقات عن ربها تبارك وتعالى. فهذه هي القضية الأولى الحقيقة، يعني أن هذا الأمر الواقع الذي لا تختلف عليه الفطر السوية، والتي تتفق عليه كل الملل، إلا من أعمى الله بصيرته من أهل الإلحاد وتشوهت فطرته، وإلا فالملل والخلائق والمخلوقات كلها مقرة بهذه الحقيقة. والقضية الثانية هي شهود هذا الفقر في القلب وحركة القلب به. فالذي نريد أن نتناوله أيضا في هذه الليلة هو استشعار هذا الفقر في القلب وحياة هذا الاضطرار فيه. فالأولى قضية معرفية، وقضية يشترك فيها الناس جميعا، لكن القضية الثانية هي يقين القلب بهذا الفقر وشعوره به واضطراره إليه. ومعالجة القضيتين معا ستؤدي الأولى إلى إثمار الثانية. فنحن في هذه الليلة وفي غيرها من المناسبات نحاول أن نؤكد على هذه القضية، قضية يقين العبد بافتقاره واضطراره وحاجته العظيمة وفاقته الدائمة إلى ربه تبارك وتعالى، وتحرك قلبه بهذا الشعور وبهذا اليقين، وأن يلازمه هذا الشعور بالفقر والاضطرار
في كل لحظة من لحظات حياته. فيقول ابن القيم رحمه الله في تعريف هذا الفقر: هو دوام الافتقار إلى الله في كل حال، وأن يشهد العبد في كل ذرة من ذراته الظاهرة والباطنة فاقة تامة إلى الله تعالى من كل وجه. فهو يحتاج أن يغشاه هذا الفقر في كل لحظات حياته وفي كل ذراته وفي كل وجه من الوجوه، أن يستشعر هذا الفقر دائما. ويقول ابن تيمية رحمه الله أو هذا الكلام لابن القيم رحمه الله، يقول: فالفقر ذاتي للعبد، وإنما يتجدد له لشهوده ووجوده حالا. فأما فقرك واضطرارك إلى الله فإنه حقيقة لا تنفك عنك أصلا، لكن شعورك بهذا الاضطرار هو الذي يحصل فيه الاختلاف والتغاير والتباين من حال إلى حال. فإنك في أحوال تشعر بهذه الفاقة وتشعر بهذا الاضطرار، ويمتلئ قلبك وحركته بذلك، وفي أوقات يحصل للإنسان ضعف في هذا الافتقار وشعور عارض بالاستغناء. ولذلك فهذا لا ينافي القضية الأولى. حتى لو شعرت بضعف هذا الافتقار فإن الافتقار حقيقة ملازمة، الافتقار حقيقة ملازمة لنا، كما قال شيخ الإسلام تيمية رحمه الله، يقول: والفقر لي وصف ذات لازم أبدا، كما الغنى أبدا وصف له ذاتي. فهو من صفات الذات مثل الوجود، يعني مثل أنك موجود فكذلك أنت فقير إلى الله تبارك وتعالى، لا تختلف هذه عن هذه. فافتقارك إلى الله يلازم وجودك، بل هو مثله في الوجود فلا ينفك عنك أبدا. ويقول رحمه الله: ولست أملك شيئا دونه أبدا، ولا شريك أنا في بعض ذراتي، حتى في جسدك وفي ذراتك وفي خلاياك أنت لست شريكا، فضلا أن تكون مالكا لهذه الذرات، فأنت لست شريكا في ذاتك، فإنما ذاتك لله وحده تبارك وتعالى، فأنت لا تملك شيئا في الحقيقة، فأنت تعيش العدم الكلي والفقر الكلي في هذه القضية. قال: ولا ظهير له كي يستعين به كما يكون لأرباب الولايات، وهذه الحال حال الخلق أجمعهم، وكلهم عنده عبد له آتي. فهذه هذه الحقيقة وهذه الحال هي حال جميع الخلق، لكن الناس يتفاوتون في معرفتها والعلم بها واستحضارها في حياتهم. يقول ابن تيمية رحمه الله: فقر الأشياء إلى خالقها لازم لها، لا يحتاج إلى علة، يعني لا يحتاج إلى سبب. فأنت لست فقيرا لأنك مديون مثلا، أو لأنه ليس لديك عمل، أو لأنك ليس لديك مال أو رصيد، لا، أو لأنك مريض، أو لأنه ليس لك عقارات أو أموال، كلا، أنت فقير بدون علة. يعني مهما تغيرت عليك الأحوال والأعراض الخارجية فإنها لا تغير حالك من الفقر أبدا، فإن الفقر ملازم لك حتى ولو عرضت لك هذه الأموال، ولو كان عندك الملايين، ولو كانت عندك العقارات الكثيرة. فمن جهة القضية الأولى وهي الحقيقة فإنك فقير على الدوام، حتى ولو ملكت الدنيا كلها، ولكن شعورك بهذا الفقر هو الذي يختلف. فغالب الناس يضعف يقينهم بالافتقار عندما تعرض لهم هذه العوارض، وعندما يملكون هذه الأشياء. وفقر العبد إلى الله تعالى من جهتين: الجهة الأولى فقره إليه من جهة الربوبية، وهو أن الله ربه وخالقه وموجده ومالكه والمتصرف فيه ومدبره، فالإنسان في وجوده مفتقر إلى الله عز وجل، فهو لولا أن الله خلقه لم يكن موجودا في أصل وجوده. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. فمن جهة الربوبية، جهة الملك والخلق والتدبير واستمرار الحياة ووجودها ابتداء، كل في ذلك هو مفتقر إلى ربه جل وعلا من جهة الربوبية، فهو لا يمكن أن يوجد ولا يمكن أن يستمر وجوده. فأنت الآن
حينما تمر اللحظة القادمة عليك فأنت مفتقر في كل ذرة من ذراتك الظاهرة والباطنة إلى الله في أن تستمر، لأن الله هو خالقك وخالق الزمن وخالق ما حولك تبارك وتعالى، فأنت مفتقر إليه في كل طرفة عين، بل في أقل من ذلك، فأنت لا تنفك فقتك إليه من جهة الربوبية إليه تبارك وتعالى، وأنت فقير إليه من جهة الألوهية. الفقر الأول يشترك فيه كثير من الخلق، حتى من أهل الملل وبعض المشركين والمشركون يشتركون في استشعارهم لهذا الفقر إلى الله، فإنهم يعترفون بأنه المحيي وأنه المميت وأنه الخالق وأنه الرازق وأنه المدبر، فهم يشتركون من بعض الوجوه مع أهل الإيمان في المعرفة هذه الحقيقة. ولكن الفقر الثاني وهو الفقر إلى الله من جهة الألوهية، هذا يضعف في قلوب كثير من العباد من أهل الملة وكذا، وينعدم عند المشركين والكفار. فالفاقة والاضطرار إلى الله جل وعلا في جهة الألوهية، يعني من جهة أنك محتاج مفتقر إلى أن يكون الله تعالى مقصودك ومطلوبك وإرادتك، وأن تكون إرادتك لله تبارك وتعالى وحده، فأنت مفتقر أشد الافتقار إلى ذلك، وافتقارك هذا مثل افتقارك إليه في الربوبية سواء بسواء، فأنت في حاجة إلى الألوهية إليه من جهة الألوهية كاحتياجك إليه من جهة الربوبية. فالعبد مضطر مفتقر إلى الله تعالى من جهة أنه لا بد أن يكون الله تعالى هو مراده عز وجل، وأن يكون أن تكون حركته وعبادته وتوجهه وقلبه لله عز وجل. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ويقول ابن تيمية كلمة جميلة، يقول: ما لم يكن بالله لا يكون، وما لم يكن له لا يصلح ولا ينفع ولا يدوم. فالأول هو الفقر من جهة الربوبية، ما لم يكن به يعني بالله عز وجل، يعني بربوبيته فلا يكون أصلا، يعني ما لم يكن بالله في الخلق فلا يكون مخلوقا، لأن الذي يوجد هو الله، ولا يستمر حيا، ولا يستطيع فعل أي شيء، ولا تدبير نفسه في أي شيء بأمر من الأمور. فما لم يكن به بالله تبارك وتعالى يعني أن يستعين العبد به فيه، فإنه لا يكون أبدا، فلا يكون إلا ما أذن الله به، وما لا يكون له، يعني وهو الافتقار من جهة الألوهية. ما لم يكن العمل مرادا به الله تعالى فإنه لا يصلح، ولم يقل لا يكون، فإنه قد يكون وجودا ولكنه لا يصلح ولا ينفع ولا يدوم، لا يصلح بل هو فاسد. ولذلك يقول الله عز وجل: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، ولم يقل لعدمتا، فإنها قد تكون ولكن على وجه الفساد. فكذلك حاجة العبد وافتقاره إلى الله تعالى من جهة الألوهية، فإنه لا يصلح معها له حال، وسيتبين هذا بشيء من التفصيل فيه. وحين تحدثنا عن الفقر الكلي الاضطراري من الجهتين المتقدمتين من جهة الربوبية والألوهية، نتحدث عن ذات الموضوع للقلب خاصة، لأن العبرة بالقلب. يقول ابن تيمية رحمه الله: القلب فقير بالذات إلى الله من وجهين. فالقلب أيضا حينما نتحدث عنه بخصوصه فقير مضطر فقرا اضطراريا لازما لهذا القلب في صدر كل أحد من المخلوقات التي جعل الله لها تلك القلوب. فهذا الفقر يقول سبحانه، يقول شيخ الإسلام تيمية: القلب فقير إلى الله سبحانه من وجهين: من جهة العبادة وهي العلة الغائية، يعني من جهة أن هذا القلب يطلب محبوبة وهو الله عز وجل، فهذا فقر فيه،
في أصل خلقته وجبلته وكينونته وهيئته التي خلقه الله عليها، فيها هذا الفقر والجوع والحاجة والافتقار إلى أن يكون الله هو غايته سبحانه وتعالى ومطلوبه ومراده. فهذا من جهة العبادة. ومن جهة الاستعانة والتوكل، وهي العلة الفاعلة، يعني وهو مفتقر إلى الله عز وجل من جهة إعانته على المطلوب الأول، فإنه لا يبلغ مراده الأول إلا بافتقاره إلى الله في المراد الثاني. فهو وإن أراد أن يكون الله مطلوبه فإنه لا يتمكن من ذلك إلا بإعانة الله تبارك وتعالى له، فهو مفتقر إلى الله من جهة التوكل عليه وتفويض الأمور إليه والاستعانة به في طلب هذا المطلوب الأول. وهذا معنى قوله تبارك وتعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. يقول: فالقلب لا يصلح ولا يفلح ولا يلتذ ولا يسر ولا يطيب ولا يسكن ولا يطمئن إلا بعبادة ربه وحبه والإنابة إليه. لا يحصل له هذه العلة الغائية، هذا في القلب نفسه، فالقلب مفطور على هذا كما سيأتي بيانه إن شاء الله. ولو حصل له كل ما يلتذ به من المخلوقات لم يطمئن ولم يسكن، فإن فيه فقر ذاتي إلى ربه من حيث هو معبوده ومطلوبه ومحبوبه، وبذلك يحصل له الفرح والسرور واللذة والنعمة والسكينة والطمأنينة. وقد يقول قائل: طيب أنا أرى أناسا يطلبون غير الله لكن يحصل لهم شيء من اللذة والسرور. فيقول ابن تيمية رحمه الله في موضع آخر، يقول: إنه لا يحصل له إلا اللذة العابرة في الشيء نفسه، فإنها لا تكون دائمة، بل ينتقل من لذة إلى لذة، ثم تنقطع هذه اللذة بسرعة، ثم يعقب هذه اللذة يعقبها الضيق والنكد والكدر. فإن القلب ليس هذا هو مطلوبه، فليس مطلوبه في الصور، وليس مطلوبه في الشهوات، وليس مطلوبه في الرياء، وليس مطلوبه في الجاه، ليس هذا هو مطلوب القلب الذي فطره الله عليه. ولذلك ولو سر به سرورا عارضا فإنه سرعان ما يضمحل وسرعان ما ينقطع، ويتشوف القلب إلى جنس آخر من نوعه أو من نوع آخر. فإنه إذا أحب مثلا الشهرة أو أحب الجاه في موضع، فإنه سرعان ما يمل منه في هذا الموضع ويبحث عن مكان آخر يحصل فيه هذه اللذة، ثم ينتقل من مكان إلى آخر، وهو في ذلك لا يحصل الطمأنينة ولا السكينة ولا الرضا، لأن قلبه لا يطلب ذلك وإنما يطلب شيئا غيره. وأما عظم هذا الفقر يعني قدره، فهو كما ذكرنا فقر لازم للعبد وفقر مستمر لا ينفك عنه. لكن كيف قدر هذا الفقر؟ يقول ابن تيمية رحمه الله: واعلم أن فقر العبد إلى الله أن يعبد الله لا يشرك به شيئا، هذا الفقر من جهة الألوهية، من جهة العلة الغائية. تأمل حاجة قلبك إلى هذا الأمر، يعني شدة فقر قلبك واشتياقه وحاجته وفاقته إلى الألوهية وإلى أن يكون الله معبوده. قال رحمه الله: ليس لهذا الفقر نظير، يعني ليس لهذه الفاقة نظير في الأرض، ما فيه شيء يمكن أن يشبه بهذه الحاجة. قال: لكنه يشبه من بعض الوجوه حاجة الجسد إلى الطعام والشراب، وبينهما فروق كثيرة. فالجسد لو لم يأكل ولو لم يشرب لمات، فقال ما دام أن هذا الطعام والشراب به قوام الجسد، فهو يشبه قوام الروح بطلبها للعبودية لله عز وجل ولتحقيق كمال المحبة والخضوع والذل له عز وجل. ففقرها إلى ذلك، فقرها لتحقيق ذلك، وطلبها وشوقها وسعيها في أصل خلقتها لتحقيق ذلك
يشبه من وجه من الوجوه فاقتها إلى الطعام والشراب، وبينهما فروق كثيرة، لأن الطعام والشراب يحصل بعدمه موت الجسد، وبذهاب تلك الغاية وهي أن يكون الله تبارك وتعالى مراد العبد تموت الروح، وإنما العبد بروحه وبقلبه وليس بجسده. فهذا الموضوع أيها الإخوة بعد أن حصل لنا تصور له وقدمنا بهذه المقدمة وهي الفقر الاضطراري الكلي إلى الله تبارك وتعالى، ننتقل إلى أمر آخر، وهو بيان أهمية هذا الافتقار إلى الله، أهمية افتقار العبد إلى ربه عز وجل، وآثار هذا الافتقار على حياته. الافتقار إلى الله هو حقيقة العبودية، كما قال ابن القيم رحمه الله تعالى، فإنه قال: وهذا المعنى يعني الافتقار إلى الله أجل من أن يسمى فقرا، بل هو حقيقة العبودية ولبها وعزل النفس عن مزاحمة الربوبية. فأصل العبودية هي تحقيق كمال المحبة لله عز وجل، وكمال الخضوع والذل والاستسلام والتعظيم له تبارك وتعالى. فهذا الخضوع والحب هو معنى الافتقار إلى الله عز وجل، وانبعاث الأشواق إليه جل وعلا، وشعور ويقين النفس وحركة القلب بهذه القضية. هذه هي حقيقة العبودية. ولكن إذا وقر هذا الأمر في القلب، وهو تحقيق الفقر والافتقار إلى الله سبحانه وتعالى، وهو مطابقة لحقيقة الحال كما ذكرنا، أنت فقير أصلا، أنت فقير فقر كلي إلى الله عز وجل في كل نفس، لكن أن ينتقل هذا الفقر إلى الافتقار، إلى أن تشعر به أو تقارب أن تكون على الحقيقة، فتشهده حالا مثل ما شهدته معرفة، أن يقوم بحالك هذا الشعور المستمر معك. فإذا وصلت إلى ذلك تحققت لك مرادات كثيرة، منها تحقيق محبة الله عز وجل. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: فإن القلوب مجبولة على حب من أحسن إليها وعلى بغض من أساء إليها. فإذا أيقن العبد بأنه مفتقر في كل ما يحصل في هذه الدنيا إلى ربه تبارك وتعالى، فاض عليه من الحب لربه جل وعلا، فإن كل ما يأتيه من خير إنما مصدره ومنبعه من الله تبارك وتعالى، وهو الذي أوصله إليه. فهذا يعظم الحب الذي هو ركن العبودية الأعظم. فإذا كان الإنسان على حال دائمة من استشعار هذا الافتقار إلى الله عز وجل، وأن الله عز وجل هو الذي يبقيه ويحفظه ويمده ويوجده ويحييه ويهديه ويوفقه ويستره ويعينه ويعطيه من كل خير، وأن مقاليد الأمور بيده عز وجل، وأن ناصيته بيده، فهو مستشعر لذلك في كل وقت، فإن هذا ينمو به حب الله عز وجل في قلبه ويزيد حتى يبلغ أعظم المقامات. نسأل الله أن يبلغنا وإياكم ذلك. ومنها القرب منه جل وعلا. قال شيخ الإسلام: والعبد كلما كان أذل لله وأعظم افتقارا إليه وخضوعا له، كان أقرب إليه وأعز وأعظم لقدره، فأسعد الخلق أعظمهم عبودية لله. يعني كلما كنت أكثر استشعار لهذه القضية. أما القضية الأولى فالناس سواء أصلا، لا يمكن أن يكون واحد أكثر افتقار من واحد. فأغنى الناس اليوم فقره كفقر أكثر الناس فقرا مدقعا في العالم، كلهم سواء. ومن هو الآن في العناية المركزة وفي أشد الأمراض لا يختلف فقره عن فقر الصحيح الشديد القوي الرياضي، فإن فقرهم إلى الصحة التي يعطيهم الله إياها سواء بسواء. فهم في حقيقة الافتقار لا يختلفون ولا يتفاوتون. لكن الذي
يستشعر هذا الفقر في قلبه يكون أكثر عبودية لله سبحانه وتعالى من المستغني، من الذي يشعر بالقوة، من الذي يشعر بالكفاية والسعة والجدة في هذه القضايا كلها في كل وجه من الوجوه. فإذا حتى وهو يملك الشيء في يده يشعر بافتقاره إلى الله تبارك وتعالى وأنه معدم وأنه في أعظم الفاقة إلى الله، هذا يكون من أقرب العباد إلى الله كما نص عليه شيخ الإسلام تيمية رحمه الله. ولذلك يقول الله واسجد واقترب، لأن الافتقار ذل لله تبارك وتعالى، وكلما كان العبد أكثر ذلا لله كان أكثر قدرا عند الله. ولذلك بعكس الخلق، يقول هو عن الخلق رحمه الله أعظم ما يكون العبد قدرا وحرمة عند الخلق إذا لم يحتج إليهم بوجه من الوجوه، فإذا أحسنت إليهم مع الاستغناء عنهم كنت أعظم ما يكون عندهم. ومتى اسمع كلامه رحمه الله، ومتى احتجت إليهم ولو في شربة ماء نقص قدرك عندهم بقدر حاجتك إليهم. وهذه قاعدة في جميع الخلق، فكلما عظم فقرك إلى الله عظمت منزلتك عنده عز وجل، وكلما كنت احتجت ولو في الشيء اليسير ولو في شربة الماء ينقص قدرك عند الخلق، وكلما حققت الافتقار الكلي إلى الله بقلبك كلما أغناك الله عز وجل عن بقية خلقه. ولذلك يقول ابن القيم رحمه الله في مواضع من كتبه، يقول إن حقيقة الافتقار إلى الله هي ذاتها حقيقة الغنى به. ما يقال ما هو الأفضل، هل الأفضل الافتقار إلى الله أو الاستغناء به أو الغنى به؟ قال هذا السؤال لا يصح، لأن الافتقار الكلي إلى الله هو في ذاته حقيقة الغنى الكلي للعبد بالله تبارك وتعالى. فأغنى ما يكون العبد، أغنى ما يكون وأقوى ما يكون وأهدى ما يكون حينما يتبرأ من حوله وغناه وطاقته ومن المخلوقين جميعا. فهذا هو حاله حال المخلوقين. الثاني من آثار تحقيق الافتقار أنه يعظم عبادات كثيرة، منها الخوف والرجاء. والعبد كلما زادت فاقته إلى الله وعلم أنه مضطر إليه عظم خوفه منه. يعني الذي يستحضر أن النفس لا يكون إلا بالله فإنه يحضر في قلبه الخشية والإنابة والوجل والإشفاق، ويخشى الله في أنفاسه وفي كلماته، لأنه يعرف أن النفس الذي يتراد إليه بيد ربه سبحانه، ويعلم أن خفقات قلبه وأن نبضه وأن استمرار وجوده أصلا، يعني حتى هذه لو عملت كلها وأراد الله عز وجل ألا تؤثر وأن تذهب حياته أو أن تتوقف توقفت، لأن الذي يجعل هذه الأسباب كلها تعمل هو الله تبارك وتعالى. فيعظم خشيته من الله ويراقبه في كل أموره ويخشاه عند كلامه وعند نظره وعند تصرفاته وعند معاملاته في كل نفس. كذلك من أعظم الآثار لمن وفقه الله لاستحضار هذا الافتقار في قلبه طلاقة العبد وفكاكه من أسر المخلوقين لقلبه وروحه ونيله لحريته الحقة. هذه الحرية الحقيقية. فالحرية كيقول ابن تيمية الحرية حرية القلب والعبودية عبودية القلب، كما أن الغنى غنى النفس، كما قال صلى الله عليه وسلم ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس. يقول رحمه الله وكل من علق قلبه بالمخلوقين أن ينصروه أو يرزقوه أو يهدوه خضع قلبه لهم وصار فيه من العبودية لهم بقدر ذلك، وإن كان في الظاهر أنه صاحب الفضل عليهم أو صاحب الولاية عليهم أو المدبر لأمورهم متصرفا فيهم، لكن في الحقيقة ما دام مفتقر حتى ولو كان لعماله
فإنه يحب من عماله أن يحسنوا في البناء وأن يحسنوا في العمل، فإنه في الحقيقة قلبه خاضع لهم لأنه محتاج إليهم، وإن كان رئيسا لهم أو كان هو الذي يدفع رواتبهم. فكل من علق قلبه بمخلوق فإنه يفقد من حريته بقدر تعلق قلبه به، فقد يفقد هذه الحرية بالكلية والعياذ بالله، فقلبه موزع بين أسياد كثيرين في الصور وفي الأموال وفي المناصب، فله سيد يطلب به جاها، وله سيد يطلب به مالا، وله سيد يطلب به لذة وصورة، فقلبه في هذه القيود والأغلال والأسر والضيق، فهو في الحقيقة متوجه بالعبودية والخضوع والذل لهذه المطامع ولهذه الحاجات. ولذلك يقول: فالرجل إذا تعلق قلبه بامرأة مثلا، ولو كانت مباحة له، لو كانت حتى هذه المرأة بلغ تعلقه بها مبلغا عظيما حتى أخذت شعبة من قلبه وزاحمت حب ربه له، فإن من الحب ما يعين على طاعة الله عز وجل. فالرجل يتزوج ليعف نفسه ليبلغ بذلك محبة الله في العفاف ويحقق سنة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، لكن يتعاظم حب المرأة في قلبه فيخضع لها، وإن كان في الظاهر أنه صاحب القوامة وأنه صاحب السيادة في المنزل، في الحقيقة أنه في الحقيقة في مقام العبد، وأنه خاضع ذليل، وأنه يسير بقدر تعلقه بها. وخاصة يقول ابن تيمية رحمه الله: إذا شعرت بذلك فإنها، هذا إذا كانت ضعيفة الإيمان، تسيره كيف تشاء، بل تقحمه على معاصي الله عز وجل، وربما اضطرته إلى أن يرتكب المحرمات وأن يقيم مناسبات فيها فجور وفيها معصية لله عز وجل لأنه قد خضع لها. يقول: نعم. والرابع من هذه الآثار إجابة الدعاء، فكلما كنت مستشعرا للفقر في ذاتك أجاب الله دعاءك، لأن الله يجيب المضطر. يقول الله عز وجل: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. وتعالوا نتدبر قوله عز وجل المضطر، فالناس كلهم مضطرون من جهة الحقيقة، وقيام الاضطرار بهم لا جدل فيه، كلهم مضطرون. نحن الآن مضطرون الآن، وإن كنا نجلس على هذه الأرائك وننعم بالحمد لله بالأمن والصحة والعافية، لكننا في الحقيقة مضطرون إلى الله عز وجل لبقاء كل ذلك، لبقاء الحياة كلها. لكن المضطر الذي يجيب الله دعاءه هو من نقل هذا الاضطرار الحقيقي إلى شهود في قلبه، فلا يدعو إلا وهو قد ربى قلبه وأدخل قلبه شعور الاضطرار فيه. فإذا سأل الله سأله سؤال المضطر الغريق الذي قد أيس من جميع المخلوقات وانقطعت حباله، فهو يدعو الله ولو في الشيء اليسير. فإذا قال مثلا: اللهم أصلح ذريتي مثلا، فهو يسأل سؤال المضطر الذي قد استجمع في قلبه أن هداية أولاده وصلاحهم لا يمكن بحال من الأحوال أن يكون بمدرسة ولا بمربي ولا بجهود ولا بنصائح ولا بأي سبب من الأسباب التي يفعلها إن لم يهدهم الله تبارك وتعالى. فإذا حصل هذا الاضطرار في قلبه كان أقرب إلى إجابة الدعاء. ولو تتبعت قصص الأنبياء والصالحين بل وغيرهم في القرآن لوجدت ذلك، فإن الله أجاب دعاء الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وذكر قصص اضطرارهم، كما قال الله عز وجل عن يونس وهو في الظلمات، قال: وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات، يعني ظلمات كثيرة من الضيق والضنك لا يعلمها إلا الله،
لكن نادى في الظلمات نداء المضطر فقال لا إله إلا أنت. ونفي الألوهية عن غير الله عز وجل الحقة التي تتضمن حقيقة الافتقار، يعني ما أفتقر أصلا وليس هناك افتقار حق إلا لك، فأجاب الله دعاءه. وكما قال موسى عليه الصلاة والسلام حينما قال أصحاب موسى إنا لمدركون، قال كلا إن معي ربي، مع أن معه 600,000 من بني إسرائيل، معه خلق كثير، لكنه افتقر اضطرارا إلى الله. ولذلك من أعظم الأسباب التي يجاب بها الدعاء أن تتجرد وتتخلص من رؤية الغير السوى، فلا تنظر إليهم. إذا كنت في المستشفى فغيب الطبيب وغيب الأجهزة وغيب التحاليل واضطر بقلبك إلى الله، كما قال إبراهيم الخليل وإذا مرضت فهو يشفين. وتقديم الضمير هنا يفيد الاختصاص كما قال ابن عاشور، يعني هو وحده، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. وهذا لا يمنع أصلا أن الإنسان يبذل الأسباب أو يذهب إلى الأطباء ويذهب إلى العيادات، لكن القلب ماذا فيه؟ القلب أنت لست مضطرا لإدخال الطبيب فيه، ولا التحاليل ولا الأشعة ولا المستشفيات ولا خبرة الطبيب، بل أنت تستطيع أن تفرغ قلبك وأن تعلم أن هذا لن تحصل الشفاء إلا بعون الله تبارك وتعالى. أيضا من الفوائد بعث عبودية التوكل والإنابة والتفويض، فإن الإنسان إذا علم أنه مفتقر إلى الله فوض الأمور إليه سبحانه واطمأن قلبه وحصل مرتبة التوكل. وهذه الجهتان وهي جهة الربوبية والألوهية جاء الاقتران أو اقتران ذلك في القرآن جاء في مواضع، كما قال الله عز وجل إياك نعبد وإياك نستعين. فإياك نعبد هذا افتقارك من جهة الألوهية، فأنت في قلبك افتقار لأن يكون الله هو معبودك. وإياك نستعين افتقار لأن يعينك الله على ذلك. والخلق في ذلك كما يقول العلماء على 4 أقسام، فقوم لا يعبدون الله ولا يستعينونه، فلا يشهدون في قلوبهم الافتقار إلى الله عز وجل، ولا يطلبون العون من الله سبحانه وتعالى، فلا يتوجهون إلى الله، لا يعبدونه ولا يستعينون به لا في الدنيا ولا في العبادة. وهؤلاء بشر المراتب، وهؤلاء الملاحدة والعياذ بالله. وقوم لا يعبدون الله ويستعينونه، وهؤلاء مثل المشركين، فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. فهؤلاء يستعينون بالله لكن لا يعبدونه. وهذا يحصل أيضا بعض الناس قد يدعو الله في الوصول إلى الفاحشة أو الملذات أو الربا، فيدعو الله في صفقة ربا يقول يا رب بلغني هذا المال، فيستعين بالله ولا يعبده. وهؤلاء قد يقول ابن تيمية قد يصلون إلى مرادهم، يعني يستعينون فيعطيهم الله عز وجل، يعطيهم مرادهم مما هو محرم. وطائفة ثالثة وهذا يقع فيها كثير من الخلق ولا نزكي أنفسنا في هذا الأمر، فهذا يقول وهو أنهم يعبدون الله على نقص في العبادة ولا يستعينونه، فهو مشغول يصلي ومشغول يزكي ومشغول يصل الرحم ويذهب إلى المسجد ولا يستحضر في قلبه طلب العون من الله على الصلاة، ولا العون من الله على الوضوء، ولا العون من الله على الزكاة ولا الصيام ولا الحج. وهؤلاء عندهم نقص عظيم في جانب الفقر من جهة الربوبية. فالكمال أن تكون في غاية الفقر من جهة العبودية وغاية الفقر من جهة الاستعانة والتوكل والربوبية، فتطلب ربك في كل طرفة عين وتتبرأ من حولك وطولك. فهذان الأمران يدفع الله بهما عن العبد مرضين:
المرض الأول مرض الرياء، والمرض الثاني مرض الكبر والعجب والغرور. فإذا قال الإنسان إياك نعبد وأهمل إياك نستعين، لا يأمن من الرياء ولا يأمن من العجب والكبر والغرور بعد العبادة، ولا يأمن أداء العبادة على الوجه المشروع في أثنائها، فلا يأمن الرياء قبلها وأثناءها وبعدها، ولا يأمن الإخلال بها، ولا يأمن الكبر والغرور بعدها. لكن العابد المستعين يعينه الله فيدفع عنه الكبر والغرور ويبلغه مراده من تحقيق العبادة على الوجه الذي يريده الله عز وجل منه. ومنها، وهذه من أعظم ثمراتها أيها الإخوة، من أعظم ثمرات الافتقار إلى الله وتحقيقه في القلب، الجد في الطاعة. فإذا تيقن العاقل أن قلبه مفتقر إلى الله عز وجل في العبادة والطاعة، وأنه محتاج إلى طاعة ربه، فإنه يجد فيها. فإذا حصل له هذا الشهود في قلبه وعلم أنه محتاج إلى العبادات، لأن الله غني عنها سبحانه. الله يقول: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. فكل عبادة أمرك الله بها فهو غني عنها، كما في صحيح مسلم من حديث أبي ذر الحديث الطويل، وفيه: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال. هذا حقيقة الفقر، استحضر هذه الأصول، كلكم ضال. فإذا أنت في أصل ضال إلا من هديته، فمن تخلى عنه الله ضل. وكلكم جائع إلا من أطعمته، وكلكم عار إلا من كسوته. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. فلا والله صلاتك ولا عبادتك ولا قيامك ولا صدقتك ولا إحسانك تزيد في ملك الله، فهو غني عنها. فمن هو المفتقر إليها إذن؟ ولماذا شرعها الله إذن؟ شرعها الله لأنك أنت مفتقر إليها، ولأن حاجتك إليها أعظم من حاجتك إلى طعامك وشرابك. فكيف يقول هذا؟ كيف يعني يتحول هذا الشعور إلى سلوك إذا أيقن العبد به في نفسه؟ فإذا قال الآن أنتظر حتى يأتي وقت الصلاة، أو ترك الذهاب إلى صلاة الجماعة، فلو أن عنده الوعي وعقل أن ذهابه للجماعة أنه محتاج إليه في عاجل دنياه قبل الآخرة، وفي لذته وسروره وطيب عيشه وصلاح أمره، وأنه لا مخلص إلى السعادة والطيب إلا بالقيام بهذا الأمر، فإنه يجد فيه تهون عليه التكاليف، لأنه يعرف أنها عاقبتها إلى السرور في القلب الحاضر، السرور العاجل واللذة والنعيم والخير العميم. فهذا يوقظ هذه النشاط في الطاعات. العاقل حقيقة والله لو أننا استحضرنا هذا المعنى، أن نبذل أجسادنا كلها طاعة لله، لأننا مفطورون على حب الخير، وإنه لحب الخير لشديد، فينا طمع للخير وحرص عليه. فلو أننا نصدق حقا أن الطاعات كلها خير عاجل، وأنها أعظم مما زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. فإذن ينبغي أن يعرف الإنسان أن هذه الأمور يحصل بها لذته العاجلة
يحصل بها لذته العاجلة. ولذلك ينبه شيخ الإسلام في هذا الموضوع. بعض الناس يعتقد أن الله فرض الفرائض وحرم المحرمات من أجل التكليف فحسب، يعني ما لها فائدة للعبد. أما الله عز وجل فلا ينتفع بشيء منها كما ذكرنا، هو الغني سبحانه. لكن بالنسبة للعبد تقول له طيب بالنسبة للعبد الصلاة هذه ماذا تنفعه؟ قال ينفعه أنه أدى الاختبار وابتلي بهذا الأمر وسيثيبه الله في الآخرة الجنة. قال وهذا غلط. فالابتلاء نعم من حكمة التشريع، لكن ليس هذا هو المقصود فقط من التكاليف، بل المقصود الأعظم من التكاليف سعادة المكلف وتحصيل لذته وسروره. فكل طاعة وكلما زادت الطاعات قدرا عند الله زاد أثرها قدرا في قلبك. فأثر الصلاة وإقامتها على الوجه المشروع في تحصيل سعادة القلب أعظم من الأذكار. مثلا الأذكار الغير واجبة، الصلاة المفروضة. ولذلك يقول وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. فإنك تحصل مراد محبوبك الأعظم فيعطيك مراد قلبك الأعظم. وكلما زاد العبد في الطاعات حصل من السرور واللذائذ والعيش الهنيء في قلبه في عاجل الدنيا. وهذه حقيقة نص عليها الله في كتابه وظاهرة في خلقه. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة في الدنيا ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون في الآخرة. من الآثار الحميدة أيها الإخوة تواضع العبد وانخلاعه من الكبر والغرور والعجب. فقير ملابسك التي عليك ليست لك، خلاياك التي تتحرك بها هذه ليست لك، فأين يجد الكبر طريقا إليك يا أخي؟ أنت وجودك أنت ليس منك، هدايتك صلاتك وصلاحك وتسبيحك ودعوتك وعلمك ليس لك شيء منها، كلها من الله. فلذلك يخلع من القلب الكبر بالكلية. ولذلك لم يقبل الله عز وجل مثقال الذرة منه. فإذا هذا من الآثار الحميدة لحضور الافتقار في القلب. كذلك من الآثار، وأختصر حتى لا يسرقنا الوقت، من الآثار الحميدة حسن الخلق مع الخلق. لذلك يقول ابن تيمية كلمة جميلة، يقول العارف بالله لا يطالب ولا يعاتب، فلا يرى له حق أصلا عند أحد، لا يرى له حق، فلا يطالب أحد ولا يعاتب أحد، لا يطالبه فيما هو في المستقبل ولا يعاتبه فيما مضى من الماضي. يا فلان ليش ما سلمت علينا في العيد؟ يا فلان ليش ما جيتنا في الزواج؟ يا فلان لماذا ما ساعدتنا في المحنة الفلانية؟ لماذا ما عدتني حين كنت مريضا؟ العارف بالله يسقط حقه عند الخلق فلا يعاتب أبدا ولا يطالب، لا يرى له حق، حتى أعظم الحقوق يسقطها في قلبه. مثلا الوالد يسقط حقه في ولده مع أن الله أوجب بره، لكن هو في ذاته يرى أنه في حالة افتقار لا يصلح معها أن يكون له، ما لك شيء. فهو هذا غاية الفقر وغاية الغنى بالله تبارك وتعالى. فيحسن تعامله مع الخلق ويتواضع لهم، ومن تواضع لله رفعه الله عز وجل. كذلك الافتقار يعين الإنسان على كثرة الدعاء، فإذا شعر بهذا الفقر واستيقنه فإنه لا ينفك داعيا،
لا ينفك داعيا، لأنه يعرف أنه محتاج إلى الله في كل نفس، يحتاج إلى الله في الهداية، ويحتاج إلى الله في الحياة، ويحتاجه في الصحة والعافية في كل نفس، فهو دائم اللهج بالدعاء، كما محققا لأمر الله عز وجل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فيحقق الافتقار من وجهي العبودية والألوهية، فيقول يا رب ارزقني فيرزقه الله، فهذا تحقق مقصوده من جهة الربوبية، وتحقق مقصوده من جهة الألوهية بأن الله رزقه، بأنه دعا الله عز وجل وأحبه وافتقر إليه وذل له. وكذلك كثرة الذكر، فإنه بقدر حضور الفقر إلى الله في القلب يحضر الذكر، وبقدر الاستغناء عن الله يحصل النسيان. وتولوا واستغنى الله والله غني، والغني الحميد سبحانه وتعالى. فالاستغناء معه التولي، كما قال الله جل وعلا: ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. فلا تظن حتى الصدقة أنك وأنت تتصدق أنك تحسن إلى الفقير ابتداء، لا، الله شرع الصدقة من أجل أن يطعمك أنت، يطعم قلبك أنت، فقلبك في فاقة أعظم من فاقة الجائع الذي مات جوعا، أعظم فاقة قلبك إلى الصدقة. ولذلك يقول: ومن يبخل فإنما يبخل عن الفقراء، ولا يبخل عن تجهيز الجيوش مع الرسول صلى الله عليه وسلم، كلا، فإنما يبخل حقيقة، وإنما من أدوات الحصر. ما بخلت والله إلا على نفسك، ما بخلت على الفقراء أبدا، حتى ولو شعر الفقير بالانزعاج والحرمان منك فما ستشعر به أنت أعظم من شعوره. لذلك فالمفتقر دائم الذكر، دائم اللهج، يخرج من بيته بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يقول بعض الإخوة أصابته جلطة، نسأل الله له العافية ولجميع المسلمين، يقول: كنت أقول هذا الذكر على لساني إذا خرجت من البيت، لكن يقول بعد أن أصابني هذا العارض صرت أقوله إذا خرجت من البيت، لكن بحال أخرى، باستشعار. صرت أشعر بالعوارض، كل ما كل ما حولك عوارض للموت، كل ما حولك عوارض للموت، وإنما يحميك الله منها. فإذا أخطأك هذا أصابك هذا، إلا أن يحميك الله. قال: فصرت أردد الأذكار: اللهم إني أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، عند النوم، عند الخروج، عند الطعام، عند الشراب، في كل الأوقات، في الأوقات الأذكار المرتبة التي جعل لها النبي صلى الله عليه وسلم أوقاتا وأحوالا، أو الأذكار المطلقة، فهو في ذكر دائم. فلا يحضر الافتقار في قلب أحد إلا وحضر معه الذكر، وحضر معه ذكر خاص، يعني ليس ذكرا باللسان فقط. أما أدلة افتقار العباد إلى الله عز وجل فهي أدلة كثيرة، ولكن الحقيقة ضاق الوقت عن بلوغها وبيانها، لكن لعل فيما ذكرنا أيها الإخوة من المعاني لعل فيها إن شاء الله فائدة، وفيها أيضا بيان لأدلة هذا الافتقار. وقبل أن نختم أوجه من خلال هذا المنبر الدعوة إليكم أيها الإخوة وإلى من يسمعني بدعم مثل هذه المناشط الطيبة المباركة. وأنتم ترون أيها الإخوة وتشاهدون وتلحظون مدى انتفاع الناس بهذه المشاريع الطيبة الدعوية، ومساهمتها في حفظ أوقاتهم، وفي إصلاح قلوبهم، وفي إصلاح الناس بمختلف فئاتهم، في الرجال والنساء والأطفال. فهذه نعمة عظيمة من الله عز وجل، والإنسان الذي يبذل فيها إنما يقدم لنفسه. فجزاكم الله خيرا أيها الإخوة على حضوركم، وهذا من دعمكم لهذه المناشط، وأدعوكم أيضا إلى المساهمة فيها لتستمر
ولتعود إن شاء الله في السنوات القادمة. أسأل الله أن يجزي القائمين على هذه المخيمات والمناشط الدعوية، أسأل الله أن يجزيهم خير الجزاء وأن يثيبهم وأن يتقبل منا ومنهم. شكر الله لكم أيها الإخوة، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.